كاين اللي يدخلوا عندك للدار يلقاو العشاء سخون فوق من طبله والسوارت في بلاصتهم، ولكن انت اختفيتي في الثانيه. هذه ماشي كذبه، ولكن هذه اغرب قضية اختفاء اللي دازت في التاريخ. سنة 1900 وفي منارة فلانان بسكوتلاندا، ثلاثة ديال الحراس اختفاو نهار 15 ديسمبر. الضوء طفى، ولكن ملي جات فرقه الانقاذ تقلب لقاو باللي كلشي مسدود بالساروت وما قادرينش يدخلوا. بعد محاولات كثيرة فرقعوا ذاك الباب ودخلوا، لقاو الدخلة نقية والعشاء محطوط في بلاصتو، ما قيسوا حتى شي واحد بحال اللي يلاه مصوب، ولكن ثلاثة ديال الحراس ما كاين فيهم حتى شي واحد. اللي كيخوف هادشي كامل هما حلوا الكتاب ديال المذكرات ديالهم باش يقراو شنو كاتبين هاد الحراس. كاين عاصفة كتخلع بزاف، حنا كنبكيو وكنصلي. والصدمه في هادشي كامل هو انه الارشيف ديال الجو ولا ديال ال météo في ديك الليلة ما كانت حتى شي عاصفة، ما كانت حتى شي شتا، بالعكس كان الجو زوين. حتى الساعة الجثث ديالهم ما عمرهم تلقاو. شي كيقول خطفوهم كائنات بحريه، وشي كيقول لك تسطاو وقتلوا بعضياتهم. في نظركم شنو غيكون طرا؟ خليو لي في les commentaires، وما تنساش be different yourself. كلشي باغي يكون better، easier said than done.